السلام عليكم خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، مرحبا بكم على قناة مامون بيبي. عدت لكم من جديد اخوتي اخواتاتي وبعضلات قوية جدا. هذا اعلان. اولا غادي نوريكم واحد ال commentaire ديال التهديد من طرف وحده اللي جاياني تتقول على انها هي من طرف الخدامه. وثانيا القضية ديال الصحراء راها غادية من اسوا لاسوا. انا غنجيب لكم الدليل، شوفوه بعينيكم. داكشي ما ماشي دابا داكشي بالكتابي. ف انا دابا راني ما يمكنليش ندير الفيديو، من بعد غادي نديرها لان خصني ندير المونتاج جوج ديال les parties ديال الفيديو. اولا على هذيك اللي كانت تضرب الجفاف عند الاستاذ الناصري في الدار البيضاء، وثانيا على هذاك الشيء اللي جايبه لكم على الصحراء باش نوريكم بان داك الشيء راه الاخبار غير ساره. ف ترقبوا الفيديو اللي مور هذا ان شاء الله، ما عرفتش وقتاش غنحطو، ولكن ترقبوا الفيديو اللي مور هذا غادي يكون ساخن جدا. السلام عليكم خوتي المغاربه، خواتاتي المغربيات، مرحبا بكم على قناة مامون بيبي. هذا message من عند وحده تتكلم بالنيابة على الخدامه. هانتوما انا اشهدكم، ياك شفتو بعدت منها، مبقيتش نهضر عليها، ودابا قلبات عليا ولا قلبات عليا. تكون هانيه، انا غندير المونتاج وغادي نخرج ليها. هانتوما خوتي خواتاتي تتشوفوا اشنو كاتبه في ال message، التهديد. هذا message ديال التهديد، ها شفتوه هانتوما شاهدين على الخدامة de quoi elle est capable، علاش قاده. هذا تهديد، شتيوه؟ ها هو. انا غندير المونتاج وغنخرج ليها.